عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله اليوم في هذا الفيديو غنشوفوا الكونفيغوراسيون ديال روتور تي بي لينك تي دي دبليو 8961 ان. هاد الفيرسيون اللي تجينا معروفه هي ب 300 ميجا باغ سكوند، اي تتسيبورتي 300 ميجا في لا جي بي ديالها، لكن هي حنا غالبا تنخدموا بادي سيل 12 ميجا. غندخلوا لمحرك البحث جوجل وغندخلوا الاي بي ديالنا اللي هو 192.168.1.1. تندخلوا اليوزر نيم والباسورد اللي هو ادمين وعلى لوجين، وتيعطينا هاد الواجهه بهذا الشكل. تنمشيو الكويك سيت اب وتنتبعوا المراحل اللي غيعطيونا، يعني تنديروا نيكست مره اخرى. تيعطينا نحددوا التايم زون ديالنا، غنحددوا غرينتش. نيكست مره اخرى نحددوا الكانتري، تنخليوه ادر حيت الا قلبنا ما غنلقاوش المغرب. بالنسبه لايس بي تا هو ما كاينش، يعني غنخليوه ادر، يعني ما كاينش عندنا لا اورانج لا ماغو تيليكوم لا انوي. تنخليوه باغ ديفو ادر، وتنحددوا النيميرو اللي عطاونا في اليوزر نيم والباسورد اللي عطاونا في الكونطرا ديال الاتصالات. تندخلوهم حتى هما مره اخرى وتنديروا نيكست. من بعد هنا تنحددوا المود باس ديالنا، يعني السميه ديال الويفي اللي غندخلو والمود باس ديالنا. تنديروا نيكست مره اخرى. تيعطينا نتسناو بضعه ثواني، وبالفعل تيتم الكونفيغوراسيون ديالنا بكل سهوله. يعني هنا تتم عمليه الكونفيغوراسيون. دوزو نشوفوا بعض لي زوبسيون وكل حاجه لاش تتصلح. اول حاجه غنشوفوا الانترنت، وهاد لوبسيون هي باش ناكتيفيو الانترنت. وكاين 3 ديال لي كونفيغوراسيون اللي باش ناكتيفيو بها الانترنت، وغالبا تنخدموا بالبريدج مود ولا 3 بي او ا. وفي حاله اننا اختارينا بازيك اي بي ادريس فضروري حنا اللي تنختاروا لادريس اي بي. لهذا ومن المستحسن ومن الافضل اننا تنخدموا بالبريدج مود، يعني تنكليكيو على بريدج مود تيكون من الاحسن. من بعد تندوزو لاكتيفاسيون ديال اليوزر نيم والباسورد اللي عطينا في الكونطرا ديال الاتصالات. يعني فاش خدينا الكونطرا تيكون عندنا واحد المود باس وواحد اليوزر نيم، وفي حاله اننا نسيناهم او ما بقيناش متوفرين عليهم فغندخلو فقط سي اي 0011 في اليوزر نيم، ونعاودوها كذلك في المود باس، وغيت اكتيفا عندنا الانترنت ليو الكل باغ ديفو. تنديرو سيفغاردي ولا انغوجيستري، وبالفعل تاكتيفا الانترنت. يعني هنا تيكون عندنا غير البارامتر ديال الانترنت، يعني الا عندنا شي مشكل في الانترنت كنفيريفيوه من هاد البلاصه، يعني من انترنت تندخلوا ليها وتنديروا البارامتر ديالنا. من بعد غنمشيو اللان. اللان فهو مهم، وبالنسبه لادريس اي بي اللي تيعطيونا هي باش ممكن اننا ندخلوا الروتور، وممكن اننا نموديفيو هاد لادريس اي بي، يعني نديرو 264 260 على حسب اشنو حنا بغينا، يعني ممكن اننا نموديفيوها. بالنسبه لستارتينغ اي بي ادريس فهنا منين تيبداو لي زادريس اي بي تيتعطاو، يعني اول واحد يتكونيكتا غياخد هاد الادريس. تاني واحد غياخد تاني ادريس اللي هي 101، يعني حتى تيوصل مثلا 110. وممكن هنا نتحكموا في عدد لي زادريس اي بي، ممكن نحددوها في 50 على حسب العدد حنا اللي بغينا. من بعد تمشيو لي باور، يعني عندنا 4 ديال لي باور، ممكن اكتيفيوهم ب4 وممكن اننا ناكتيفيو 1 ولا 2 ولا 3 على حسب الرغبه ديالنا. من بعد هنا تعطينا لي زادريس اي بي اللي مكونيكتين معانا بالاي بي ادريس ديالهم وبالماك ادريس ديالهم وباسم لي ماشين باش خدامين، وكذلك المده اللي مكونيكتين بها، يعني شحال كل واحد شحال موصل ديال المده. ممكن دي ان اس نخليوها اوتوماتيك، وممكن اننا ندخلو لادريس اي بي ديال جوجل اللي هي 4 8 وفي لاباغ الثانيه 8 8 4 4.
تنخليو الباقي باغ ديفو وتنديرو سوفغاردي. بعد تندوزو للورليس، وهنا تيكون الكونفيغوراسيون ديال الروتور. تنخليو كل شيء باغ ديفو، فقط اننا الا بغينا نبدلو المود باس ديالنا واسم الويفي ديالنا. بالنسبه للمود باس ضروري يكونوا فيه 8 الحروف ولا 8 الارقام على حسب الرغبه ديالنا. وكذلك هنا ممكن اننا نديزاكتيفيو الويفي ديالنا، يعني اسم الويفي ديالنا ما يبقاش يبان، يعني تنكليكيو على نو وتنديرو سوفغاردي. هنا ما تيبقاش الويفي ديالنا يبان لاي واحد. من بعد كاينه واحد لوبسيون هنايا ديال ويرلس ماك ادريس، يعني ممكن اننا نبلوكيو لي زادريس اللي ما بغيناهمش يتكونيكطاو معنا. يعني يكفي اننا ندخلو الماك ادريس ديالهم هنايا، وواخا يكون عندهم المود باس ما يمكنش انهم يتكونيكطاو في الويفي ديالنا، فقط ندخلو الاي بي ديالهم، وبهذا غيكونوا تبلوكاو من عندنا. اذا تيسمح لنا في 8 ديال لي زاباغاي اللي ممكن اننا نبلوكيو. بالنسبه للسي ار دي فهنا لبينا نقوموا بواحد الفي بي ان، وهنا في الغالب اننا ما تنخدموش بها. اما جيست نيتورك فهي مثلا لبينا نطلقوا واي اخر مثلا للجيران ديالنا، يعني ممكن ندخلوا لهنا ونديروا كونفيغوراسيون باش اننا نقدروا نعطيهم ويفي بمود باس باسم ومود باس مغاير على اسم اللي عندنا والمود باس اللي عندنا حنايا. بهذا الشكل مثلا انا غنكتب سميه ديال الريزو ونكتب كذلك مود باس، وكذلك ممكن نتحكموا في عدد لي ميغا اللي ممكن اننا نعطيوهم. مثلا بغيت نعطيهم 1 ميغا ممكن انني نكتب فقط 1024 باش نقدر انني نتحكم ونعطيهم فقط 1 ميغا، يعني على حساب الرغبه ديال شحال من ميغا بغينا نعطيوهم. اكثر من ميغا يعني 2 ولا 3 تنضربوا ديما 1024 في العدد اللي بغينا، مثلا 2 او 3 او اكثر. وبهذه الطريقه نكونوا عطيناهم ويفي باسم ومود باس مغاير على الاسم اللي عندنا حنايا. لهذا نكون نهيت معكم الفيديو ديال اليوم. نتمنى انني كنت مفيده وانكم استفدتوا معايا، ومرحبا بكم كيف ديما في التساؤلات ديالكم والتعليقات ديالكم المحفزه. وكيف ديما لاي تساؤل او استفسار مرحبا بكم في لاباج فيسبوك ديالي بشرى انفو، وكذلك على انستغرام بشرى انفو نفس الاسم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.